إذا كان هناك تشكيك في التاريخ، فمن أين سنستمد معلوماتنا عن العصور القديمة؟ نحن لا نملك سوى الكتب التي تخبرنا عن أحداث الزمان، والتي قام بكتابتها أشخاص مثلنا، فأن لنا أن نتيقن من صدق هذه الأحداث، وخاصة عندما يتعلق الأمر بحاضرنا الذي نعيشه اليوم. إذ أن هناك بعض من المشككين الذين يقولون بأننا نعيش في عام 1725 وليس عام 2022 كما نظن. هذا يعني أن هناك 297 عاما تمت إضافتها للتاريخ، لكنها لم تحدث بالفعل. ولكي نفهم هذه النظريات، دعونا نخبركم ببداية الأمر، ولكن قبل ذلك لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات حتى يصلكم منا كل جديد. دعونا نعود إلى عصور ما قبل الميلاد، حيث كانوا يحسبون السنة بأنها 365 يوم، لكن الحقيقة أن السنة الشمسية الصحيحة كانت 365 يوم و5 ساعات و49 دقيقة بالضبط. هذا خلق لغط كبير بشأن العدد الصحيح للسنين، لأن هذا يعني أن هناك يوم يجب حسابه وإضافته كل 4 سنوات. جاء يوليوس قيصر في عام 45 قبل الميلاد ووضع تقويما ميلاديا وأطلق عليه اسم التقويم اليولياني، وفيه أمر بزيادة يوم كل 4 سنوات على التقويم. لكن المسألة لم يتم حلها بهذه الطريقة، ورأى الكثير أن التقويم اليولياني لم يكن دقيقا كما يجب. هنا قرر البابا غريغوري الثالث عشر أن ينهي هذا الجدل ويضع تقويما جديدا باسمه أيضا. بدأ التقويم الغريغوري في شهر أكتوبر من عام 1582 ميلادية، ولقد قام غريغوري بحذف 10 أيام من الشهر ليصبح يوم 15 بعد يوم 4 أكتوبر مباشرة، مبررا أن التقويم اليولياني كان متقدما يوما عن الواقع في كل 131 سنة، وأن اليوم في التقويم اليولياني كان أطول بحوالي 10 دقائق. بالطبع كان لابد أن يختلف التقويم الغريغوري عن سابقه، فأمر غريغوري الثالث عشر بزيادة يوم كل 4 سنوات على السنوات التي تقبل القسمة على 400 فقط، وبالفعل أصبح هذا التقويم هو السائد في معظم البلاد. ولكن كل هذه الأحداث أثارت الكثير من التساؤلات ولم تمر مرور الكرام. ففي عام 1991 قام مؤرخ ألماني يدعى هربرت إليك بطرح أغرب فرضية على الإطلاق، وهي ما تعرف بالوقت الشبحي، حيث أكد إليك أن هناك حوالي 297 سنة لم تمر بالبشرية، ولكن تمت إضافتها للتقويم فقط، وقام بتحديد هذه الفترة بين 614 و 911 ميلادية، وهي ما تعرف بالعصور الوسطى أو العصور المظلمة، وسميت بذلك الاسم لتدهور الثقافة في جميع أنحاء أوروبا بعد سقوط الإمبراطورية الرومانية. لكن إليك يرى أنها لم تكن عصورا مظلمة، لأنها ببساطة ليس لها وجودا من الأساس. حسنا، ما الدليل الذي استند عليه إليك في هذه الفرضية؟ يرى إليك أن ما قام به غريغوري بحذف 10 أيام من التاريخ هو خطأ فادح، وإنه دليل كبير على عبث الكنيسة بالتقويم كيفما تشاء. كان ذلك بعد مشاهدة إليك للوثائق المزورة التي تعود للعصور الوسطى، والتي تم عرضها والنقاش حولها في مؤتمر في ميونخ في عام 1986. ومن هنا بدأ إليك العمل على الفرضية، لذا عاد للتقويم الغريغوري وقام بحساباته، فوجد أن حسابات غريغوري كانت خاطئة، حيث إن الرقم الصحيح هو 13 يوم وليست 10 أيام التي حذفها غريغوري من شهر أكتوبر من عام 1582. هذه 3 أيام تساوي 3 قرون، وهي القرون الوهمية أو الوقت الشبحي حسب ظنه. ولكن بالطبع هذه ليست أدلة قوية كفاية لتأكيد هذا الأمر، كان لابد من وجود دليل قوي لدى إليك، وهذا ما ظل يعمل عليه إلى أن وصل إلى شيء آخر. وفقا لإليك الذي لم يذكر أي دليل لدعم هذا الادعاء، البابا سيلفستر الثاني والإمبراطور الروماني المقدس أوتو الثالث والإمبراطور البيزنطي قسطنطين السابع جميعهم كانوا مفتونين بفكرة الإيمان بالعصر الألفي السعيد، واعتقدوا أنه سيكون رائعا حقا إذا حكموا خلال هذه الفترة، وهي عام 1000 ميلادي بدلا من العام 703 ميلادي الكئيب والممل نسبيا بالنسبة لهم. لذا قفزوا بالزمن حوالي 3 قرون، ولا عجب في ذلك مشاهدينا.
فالشعب الروماني كان مهووسا بالأرقام. فعلى سبيل المثال لا الحصر، عندما وجد الإمبراطور أغسطس أن شهر يوليو يزيد عن شهر أغسطس يوما في التقويم اليولياني، أمر بزيادة يوم في أغسطس ليتساوى مع شهر يوليو، والذي تمت تسميته على اسم يوليوس قيصر، وتم حذف هذا اليوم من شهر فبراير. وأضاف إليك أنه لا وجود لأي مباني شيدت في القسطنطينية خلال هذه الفترة الزمنية، وحتى المباني القليلة التي ادعوا أنها تعود إلى العصور الوسطى. وجد إليك وأنصاره أن القياسات الإشعاعية لهذه المباني تؤكد أنها لا تعود لهذه الفترة. أما عن الشخصيات التي تعود إلى هذه الفترة مثل الإمبراطور الشهير تشارلمان وألفريد العظيم، فيقول إليك أن الرومان قاموا باختلاق هذه الشخصيات لتغطية ما فعلوه. هذا يعني أن هذه الشخصيات ليس لها وجود في التاريخ. وكذلك الإنجازات المنسوبة لهذه الفترة إما إنجازات مزيفة أيضا، أو تمت في عصر آخر وتمت نسبتها للعصور الوسطى. وكحال جميع النظريات، كانت هناك بعض الانتقادات لفرضية إليك، وأول هذه الانتقادات جاءت من علماء الفلك، والذين أثبتوا أن التقويم صحيح وفقا للأرصاد. والانتقاد الآخر يقول إنه إذا كانت سلالة شارلمان ليس لها وجود، فيجب أن تكون هناك فبركة في تاريخ بقية أوروبا كلها، بما في ذلك إنجلترا والبابوية والإمبراطورية البيزنطية، كما تشمل أيضا فترة حياة نبي الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم والتوسع الإسلامي في مناطق من الإمبراطورية الرومانية السابقة، بما في ذلك غزو القوط الغربيين لأسبانيا. حتى هذا التاريخ يجب أن يكون مزورا إذا كانت ادعاءات إليك صحيحة. فالأمر ليس سهلا كما يظن البعض، فالتاريخ مرتبط كليا بشكل أو بآخر. هذا يعني أن تغييرا بسيطا في أي جانب أو في أي مكان أو زمان سيؤثر بشكل أو بآخر على الجميع. لذا يجب تحري الدقة في مثل هذه الأمور، وعدم الانسياق خلف هذه النظريات دون التفكير فيها والبحث فيها بشكل جيد وكافي. وبهذا نكون قد طرحنا لكم أهم المعلومات عن مفهوم الوقت الشبحي. والآن ما عليك سوى مشاركتنا رأيك في هذا الأمر في التعليقات، وإلى اللقاء في الفيديو القادم.